Hello ladies and gentlemen، حبايبنا الكرام، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء تمام يا احلى ناس. رجعنا لكم مقطع جديد يا اساطير. قبل ما نبلش باي شيء حبايبنا، لا تنسوا تصلوا على الحبيب محمد عليه الصلاة والسلام يا احلى ناس. حبايبنا الكرام، مثل ما انتم شايفين شباب، خلفي متجر الدراج. ما اعرف شو هالمتجر شباب، الصراحة اول متجر بشوفه يعني باللعبة، ولا ما بعرف شو عم بيصير هون معنا معلم. لهيك يا اساطير، قبل ما ندخل على المتجر حبايبنا الكرام، ما تنسوا تتابعونا على الانستغرام حبايبنا الكرام، وعلى قناتنا الثانية يا اساطير. Okay سيد، شو عم يصير معي انا؟ ملقلق من الصبح ولا شو؟ Okay ملقلق، ما مصحصح منيح، بس يلا نروح let's go. خلينا ندخل على المتجر شباب، ما بدنا نطول عليكم اكثر من هيك، و let's go معلم. هلا انتم جاهزين حبايبنا؟ رح نشوف. انا الصراحة متحمس كثير لهذه الرقصة شباب موجودة على اليسار. So يلا بسم الله الرحمن الرحيم، خلينا ندخل على المتجر حبايبنا ونقول ثواني. انا بالعادة ما اشرب، انا ما ثواني قبل ما نبلش باي شيء حبايبنا، نعمل هيك نعمل هيك، نحط سماعات، let's go عشان نكون نتحمس مع بعض. Okay ladies and gentlemen، طبعا لا والله فكرت نازل مرة من فترة المتجر، المرة نزل ايه حبيبي والله. Okay حبايبنا الكرام، طبعا هون شباب مثل ما انتم شايفين شباب وبنات، طبعا عندنا هون 1 2 3 4 5 6 6 جوائز. Okay بس نسمع ال music بيض، نرجع نختار طبعا اختار انا هاي الرقصة شباب، رقصة السائق، عن جد رقصة كتير اسطورية يا شباب. رح ناخذ هون والله شباب ما بعرف شو رح ناخذ، رح ناخذ اي شيء. انا طبعا رح اخذ بطاقة تغيير الاسم شباب، بتعرفوا دائما مرات بنعمل مقالب على البسمة بس. طبعا بالنسبة للبثوث شباب كثير منكم عم بشوف تعليقات اخر فترة. اهلا وسهلا بك حبيبي على الفيسبوك، رابط رح تكون تحت بالوصف حبايبنا، ممكن عليكم تروحوا على الفيسبوك تبقوا link بيطلع لكم حبايبنا. يلا نجي لهون حبايبنا ناخذ هاي صندوق. طبعا هدول الاشياء يعني والله العظيم يعني لازم يحاولوا مثلا يعني يغيرونا، يحطوا لنا اشياء يعني جديدة بهالصناديق، يعني اذا ما حصلنا على شيء ممكن شيء يعني مليح، يعني مو هدول يعني حبيبي والله. let's go نعمل دخول. ايوه الرقصة معلم، بس ثواني شفت، انا شفت رقصه هي هيك كان محطوطة على الشاشة، غريبة عجيب. Okay خلينا نعمل دخول. Okay الان حان وقت الجد يا اساطير، اللحظة اللي ما أحبها أبدا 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 شباب، لحظة لما نعمل 1000. مثل ما بتعرفوا دائما يعني بكل مقطع بصور، بكل مقطع ركزوا معي، خلينا نحكي معكم موضوع. بكل مقطع بصور حبايبنا، وكل ما دائما بيكون عندي أمل، دائما بيكون عندي أمل إنه يعني أقول حال ممكن يطلع لنا أو ما يطلع، بس ولكن يعني بتعرفوا شباب مثل كل مرة، بس لهيك شباب الأمل يلا في امل، في امل، ما يعني مو اخر لفه معلم، يعني اول لفه هي بالاحلام يعني، ولا مرة طلعت لي باول لفه او اي شيء طلع لي، ولا مرة طلع لي باول لفه. بس الجماعة اللي عم بيكتبوا لي تحت قال لكم طلع لي باول لفه، مبروك عليكم، بس please معلم حبيبي والله لا تقهروني، ابلع. Okay هون عندنا كبت، ثواني نشوف كم لفه يلزم. Okay يلا نضرب معلم. بيض بيض عن جد بيض معلم. بعدين يعني بعدين بعدين مع هذه الرقصة شباب. Okay الصراحة الصراحة ركزوا معي كيف انا البطاقة ما بدي اياها شباب، ما بدي اياها يا اخي، ما بدي اياها، اعطوني رقصة وخلينا نمشي نشوف نجربها وشباب ونشوف كيف شكلها. Please معلم حنبوك روح. وبقى فيها الحيل. Okay حبايبنا الكرام، مثل ما انتم شايفين يعني الواحد يعني ما بعرف يعني. Okay يلا روح. حلو طلعتنا يا شباب، طلعت لنا اياها باخر لفه. مرات شباب دائما بقول، دائما مرات بخاف، مرات بخاف صدقوني انه لما يكون اخر لفه يطلع لي في لفه حاطينها بشي مكان ما بعرف من وين. Okay حبايبنا هيك بكون حصلنا على الثلجه تمام. ثواني شوي ناخذ هذول. طبعا هي مثل ما انتم شايفين شباب، او ساعتي داخل على لعبه جديد شباب، وداخل اصور لكم حبايبي. Okay ladies and gentlemen، رح نروح نركب الرقصة. Okay لازم هلا نشيل الرقصات اللي مو لازمتنا. تعالوا لهون، وين هي، وين الرقصة؟ ايه تمانو، تعال هون. هي رقصة الكوبرا، ها ايام الكوبرا كانت شباب على فكرة. حبيبي والله، حبيبي والله جاب، حبيبي والله. Okay يا ستي، خلينا ندخل نجرب الرقصة حبايبنا. وين التدريب؟ ليكو. ندخل بالساحة التدريب ونشوف الوضع كيف راح يكون الشباب مع ضرب كم ضربة headshot. حابب اجرب شغلة شباب حبايبنا بهالرقصة. okay okay معلم، ثواني. ويه ويلي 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 يا لطيف. تفرج معلم تفرج، والله شيء اسطوري شباب. السلام عليك. تعال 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 تعالوا يا اساطير، تعالوا ناخذ شو ناخذ بالعاده؟ بناخذ اسلحتنا هون. خلينا ناخذ ال shotgun shotgun بربر معلم. والله شباب ما بعرف، كثير بيقولوا قللوا ال shotgun بربر، بس ولكن ما اعرف صح ولا قليل. لا والله معلم قللوه. نعمل الحركه. طلع طلع كريستيانو، يا ربي كريستيانو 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 من الصبح، كريستيانو من الصبح. طلع طلع طلع، يلا علوي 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 حبيبي علوي علوي معلم علوي. هاي وين قاعد هذا معلم؟ هذا وين قاعد؟ شو عم يعمل فوق؟ دخيل الله. حابب اجرب الرقصة شباب هيك يعني. ثواني شوي. لا يا زلمة، حابب اعمل هيك مثلا. وين؟ لك يا زلمة بدي اجرب الرقصة يا زلمة، sniper يا ربي. لازم لازم احاول اجرب واحدة شباب. هيك رق ترقص وبتضرب شي one shot. وقف شو هون، في واحد معلم جاي لي sniper. هذا معلم هذا شكله. تعال تعال تعال. لا ولا شو شو كل عم هاجمين علي. يلا معلم معلم هداك جوا معلم، شو وضعه؟ هذا والله معلم شكله مسالم يا الله. شو عم يعمل هداك؟ عشان مو شايفني ولا شو وضعه؟ هذا مات يا زلمه، هذا كان جاي بده يقتلني مات على اللوبي ولا؟ والله ما بعرف شباب، هذا مو شايفني عجب؟ حابب نجرب واحدة بس، بس واحدة بس حمدو. شفتوا كيف عصبت؟ يا سلام عليكم بربر، عليكم بربر، عليكم بربر. تعال نقدم شوي هدول عند هدول. يا اخي ميت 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 ميت، اقسم بالله. شايفين كيف؟ شوف هاي بس هون اللحظة هاي، اللحظة هي شباب هيك لما تجيب ال headshot بصير اسطورية اقسم بالله. ايه حجي يا اخي، هذول ما راح يخلوا، هذول بعيدين يا زلمة. هذاك هذاك هذاك، تعال نجرب هذا. شفتوا شوف اللحظة كيف هيك يصير؟ والله يصير اسطوري. ثواني شوي، ثواني ثواني معلم، تعال حجي تعال. ثواني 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 معلم، ثواني. هياته هياته طولي بالك معلم. هذا معلم هذا شكله واحد خنزير هذا. على اللوبي ولا؟ يلا روح. خلينا بدي احاول. يلا هي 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 هي. يا ربي والله ما زبطت شباب. إيه تمام يا الله. يلا اخر محاولة شباب، اخر محاولة، اخر محاولة يا زلمة. يا سلامة يا سلامة، خلاص هدول شباب ما راح تزبط معنا، ما راح تزبط. تعرف شو راح نسويها برا احسن شيء؟ نطلع نروح نسويها مع ادم شباب، انا هيك شايف. هلا نشوف مع ادم، هو نعملها مع ادم معلم وخلاص. ها يبلا. شايفين معي كيف يصير شباب؟ شايفين كيف يصير لاعبي، كيف يصير؟ او من هون هاي اللحظة هاي. ثواني شوي هيك، هو اول ما يشيله. شايفين؟ اسطوري، شيء اسطوري اقسم بالله. okay حبايبنا الكرام، ladies and gentlemen، ما راح نطول عليكم اكثر من هيك حبايبنا. ان شاء الله عجبكم مقطع لليوم يا اساطير. لا تنسونا بزر ال like وال share وال partage وال j'adore وال j'aime وكلهم مع بعض حبايبنا. بتمنى لكم يوم سعيد حبايبنا. نلتقي على البث المباشر ladies and gentlemen على الفيسبوك. عليكم، نشوفكم على خير، ان شاء الله انبسطتوا معنا اليوم. سلامات.